هلاو guys، نجيب لكم احبك اللي اسمه حسوني طيز الكوت، ما اعرف ابو ذيبه كبير الكوت. طلبني 60 وطفر مايك مايكين. حبي بالليل اعوجه براسك الله شاهد. نايم keyboard. ثلاث مايكات، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. كنت أبصم حسابي هذا ونحضروني. 11. 13، 14، 15. لحظة نجيب لكم صوته، خاف ينكر يقول تزوير. هذا صوته غير. لحظة. هذا صوته. انت من جماعة ملوية سعودية، الله شوي شادوت قندرة، والله العظيم قلت لك بالنعال. okay يا تقتلني بالنعال غير طفرت. وين اكو واحد يطلبك 60 ويطفر يقول لك اجيك بالليل؟ هذا حسابه، وين ما تشوفونه اقتلوه بالنعال، خاف يقول تزوير. للذكرى فقط. سير تشاو.